اليوم جبت لكم مادلين كيجيو في المذاق تماما بحال اللي تناخدو من الزنقه، غير هادو مصايبين في الدار. كيجيو خطيرين البنات، كيجيو واعرين لا في المنظر لا في المذاق. الوليدات كينفعوا بزاف، كديروهم في الثلاجه وتبقاو فيما بغا وليد كيمشي للمدرسه تعطيو حيده. صراحه عمليين بزاف وبنان كيحمقوا، وغير بيضه وحده مقادير زعما ساهله بزاف غير اللي ما بغاش يقعد يصايب مادلين في الدار. ساهله بزاف وكتجي خفيفه بحال القطن، الصراحه كتجي واعره البنات، غير جربوها على حسابي. غندوزو المقادير والطريقه في نفس الوقت باش ما يجيناش الفيديو طويل. انا خدمت المادلين ديالي في الهاشوار، كيكون احسن، كيعطينا فوليم الكيك وكيجي عملي بزاف بلا روينه بلا. لما كانش عندكم خدموهم عادي ولا ديروهم في المولينيكس، ومني تبغيو تزيدوا الدقيق هذيك ساعه باش خويوهم في شي بول ولا شي حاجه. مهم انا غناخد الهاشوار ديالي، غندير فيه بيضه، غادي ندير فيه قبيصه ديال الملح، غادي ندير نص كاس ديال السنيده ونص كاس ديال الزيت ونص كاس ديال الماء. الملح بطبيعه الحال ضروري نديروها لتحسين الذوق. وغادي ندير النكهه ديال الفاني، لا عندكم النكهه ديال الفاني ديروها، ما عندكمش ديروا الفاني، ديروا قشور الحامض قشور الليمون اللي عندكم. من بعد غندير معلقه ديال العسل كبيره، غنطحن كلشي مزيان في الهاشوار وغنبدا ندير الدقيق ديالي بالتدريج. انا هنا خدمت بزلافه كتهز ليا رابعه، خليت منها واحد شويه ما درتهاش كامله حيتاش الخليط ديال المادلين خاصو يكون ثقيل. بالنسبه للخمارات فغنحتاجو غير خماره وحده كافيه. غنبقى ندير الدقيق بالتدريج مع ديك الخماره وانا كنطحن حتى يتجمع ليا الخليط ويجيني ثقيل على الكيك العادي بزاف، خاصو يجي ثقيل مزيان باش منين نديرو المادلين ديالنا كيجيو مفرقعين وطالعين، كيجيو زوينين. غناخد المول ديالي غندير فيه كويرطات، وغادي نبدا ناخد هذاك الخليط ديالي نديرو في شي حاجه باش تسهل عليا، وغنبدا نخوي حتى نعمر هذوك الكويرطات كاملين. كتعطينا 12 حبه بالحساب نيشان، هاد المقادير كيعطيو 12 حبه. من بعد خديت واحد زلافه صغيره خلطت فيها لوز ايفيلي، كاوكاو كونكاسي، والفيرميسيل كحله، وحبوب الشوكولاته بيضاء. نتوما تقدروا ديروا غير الكوك فيرميسيل اللي عندكم. ودردرت عليهم هكا من الفوق. الفران كيكون سخون بطبيعه الحال، يكون سخون والنار تكون متوسطه، ما كنقصوش البوطه على المادلين، كنديروها متوسطه وكندخلوهم يطيبوا 20 دقيقه كاع كيكونوا واجدين وطيبين. هنايا راهم باقيين سخان، خرجتهم باقيين سخان، شوفوا تبارك الله كيفاش كيجيو طالعين. والمنظر ما نقولش لكم، والمذاق تماما بحال المادلين اللي كنشريو من الزنقه، تماما نفس المذاق. غطيوهم بالسلوفان واحتفظوا بهم في الثلاجه الوقت اللي بغيتوهم، كلوهم وبالصحه والراحه.